جايز بالفيديو تبعنا اليوم رح نشرح عن كونسبت الفاريابل. مثل ما شفتوا ببروجي السوشيال ديستانسينج ديفايس حكينا وشرحنا كل التفاصيل وقطعنا على محل كان عندنا فاريابل بقلبه وقلنا انه هي فاريابل انتيه وانتيجر وهيك. خلينا نشوف اليوم شو يعني فاريابل. دونك رح نبلش نشرح الفاريابل بهيدي الطريقة. بدكم تتخيلوا أنا عندي بوكس، هيدا البوكس بتفق إنه بدي أحط بقلبه تفاح، دونك التيب تبعه هو أبل. عندي بوكس تاني مثلا بحط بقلبه نجاص، التيب تبعه بيكون بيرز. الفكرة إنه أنا ببوكس الأبل ما بحط إلا تفاح، وببوكس النجاص ما بحط إلا نجاص. ما في يجيب بوكس واختم عليه ابل وحط بقلبه نجاص، وما في يجيب بوكس اسمه نجاص وحط عليه ابل. خلص انا وقتها نقيت التيب تبع هيدا البوكس نقيته من الاول، دونك انا لازم اعرف من الاول انا لشو بحاجه. هلا هيدا البوكس مثلا يلي انا نقيته بحط بقلبه عدد تفاح معين. هلا بما انه نحن عم نحكي عن فاريابل، دونك مطرح ما جبت هيدي الابل ما في يسمي الفاريابل نفس اسم التيب تبعه. باعتبار انا هلا اذا بعتبر انه ابل هو التيب تبع الفاريابل او التيب تبع البوكس، ما في يسمي صندوق ابل وما في يسمي صندوق بيرس، دونك بدي غير بالكونتوني. واذا بدي اقول انا انه بقلب البوكس تبعي عندي عندي كريت تفاحات، وبقلب بوكس النجاص عندي 4 نجاصات، اكيد في سنتاكس معينه انا بدي اكتبها. بس قبل ما نفوت بهذا الموضوع خلينا نقول انه كونسبت البوكس مع العنبة هو تنقول انه البوكس عادة وقت عم بيغرد ونسكره هدفنا نبعته لحدا تاني تيستعمل الاغراض اللي بقلبه ويعدل فيهم. دونك نفس الكونسبت هون بعالم البروجراماسيون، انا الفاريابل تبعي مثل البوكس بحط بقلبها فاليو وببعتها لمطرح تاني يستعملها يستفيد منها او يغير فيها. فهلا نحن اللي رح نعمله هو التالي. جبنا بوكس بدي اقول انه هو التيب تبعي هو ابل، دونك انا شو رح بعمل فيه؟ رح بحط بقلبه 3 تفاحات بس رح سميه ماي ابل، وتبع النجاص رح سميه ماي بيرز. هلا كيف بدي خبره انه ماي ابل هي فاريابل دو تيب ابل وماي بيرز هي فاريابل دو تيب بيرز؟ بقول ابل ماي ابل وبير ماي بيرز، وبقول له انه كيف بدي اخبره انه ماي ابل فيها 3؟ بقول له ماي ابل ايكوال 3 وماي بيرز ايكوال 4. اكيد هيدا اللي عم بتشوفوه مش موجود بعالم البروجرامينج، هيدا بس هيك خبريه نحن اخترعناها. بس رح خبركم كيف بدنا نعمل بروجيكسيون يلي حكيناه هلا على عالم البروجراماسيون الحقيقي. دونك انا رح ضلني بابل ماي ابل ورح اقول وقتها قلت ابل ماي ابل بوين فيرجول مثل وقتها قلت انت ماي نمبر بوين فيرجول. دونك الانت هي الداتا تايب تبعي مثل ما كانت الابل الداتا تايب. بين ابل وماي ابل كان عندي سبيس، وبين انت والاسم الفاريبل بكون عندي سبيس. اسم الفاريبل ماي نمبر مثل ما كان اسم الفاريابل تبع البوكس ماي ابل. اكيد كان فينا نسميه حيلا شيء مش بس ماي نمبر، يعني كان في يسميه جون ماري، كان في يسميه سي بي الكترونكس، كان في يسميه حيلا اسم. بس هون بده يكون الاسم كله. هلا رح نشوف شو هن الشروط اللي اختار فيها الاسم، بس ما تنسوا انه بالاخر بدكم تحطوا البوين فيرجول. عاده العالم بتنسيها، دونك ما تنسوا بالاخر تحطوا البوين فيرجول. دونك شو هن الشروط؟ اول شرط، اهم شرط، انه ما بنحط سبيسز بالاسم. يعني مثل ما شفتوا قبل حطيت ماي نمبرز ما حطيت اسباس بيناتهم. ما فينا نستعمل سبيشال كاركتر الا الاندرسكور، بس فينا نستعمل ارقام واحرف تنسمي الفاريابل تبعنا، بس على طول لازم تبلش بلات. ما فينا نستعمل كيوردز، يعني مثل قبل ما كان في استعمل ابل سميته ماي ابل، ما في اعمل انت بدي نقي اسم لها. كمان شغله كتير مهمه انه وقتها بدنا نسمي الفاريابل يكون اسمها له معنى. يعني فور اكزامبل اذا انا عم بحكي عن عدد التوتال تبع الابلز يعني عندي اياهم بالبروجرام تبعي، في اعمل لها انت بس منا مستحبه ابدا، وفي اعمل لها انت ابل توتال نمبر. دونك انا هيدي الابل توتال نمبر صح هي كبيره وصح رح بكره حالي من وراها، بس رح اقدر استفيد اذا رجعت على البروجرام بعد وقت طويل اعرف شو هي هالفاريابل وشو انا معنى. هلا خليني بس اقول شغله كتير سريعه، انه شفتوا كيف سميناها؟ سمينا ابل مينسكيول على طول، اسم الفاريابل ببلش بمينسكيول. فينا ما نعملها هيك، بس هيدا الكونفنسيون.
والكلمات اللي بتجي من بعدها كل اول حرف بيكون ماجسكول، لكن اول واحد هو مينيسكول، وبالاخر بنستعمل كابيتال لترز. اكيد ما بدنا ننسى البوين فيرجول. هلا في عندنا طريقتين تنعمل انيشاليزاسيون للفاريابل. فينا باول طريقه نقول مثلا انت لاد بوين فيرجول، نرجع بعدين نقول انه لاد ايكوال ل 13، يعني كانه هون عم بحط، كيف انا قلت ماي ابل ايكوال 4 او ايكوال 3 وحطيت 3 تفاحات بالعلبه، هون عم بحط الرقم 13 عم بحطه بقلب اللد. دونك هلا وين ما استعمل لد بيعرفوا انه هيدي اللد فيها 13، فيها نومبر 13، يعني قبل وين ما ابعت صندوق التفاح تبعي رح يعرف انه فيه 3. نفس الشيء اللد هي صندوقه حامله بقلبها نيميرو 13. في اعمل هيك او في اعمل الطريقه الاسرع يلي هي انت لاد ايكوال 13 بوين فيرجول. ليش؟ لانه هون بس كرمال السرعه اكثر. دونك في انا اعملها انت لاد وما احط بقلبها فالور، وفي اعملها وحط بقلبها فاليو. جايز باخر هيدا التوتوريال بحب اشكر شركه سي بي الكترونيكس على دعمها لنا. فيكم تتواصلوا معنا عبر الكومنتس، عبر الويب سايت الشركه، او عبر رقم التليفون، وفيكم تتواصلوا معي انا كمان عبر التويتر اكونت. وبدي اقول لكم ميرسي لكل الاشخاص اللي عم تتواصل معنا. وبدي اقول انه بهيدا الحلقه تعلمنا عن الفاريبلز يلي هن انتيجر، بس بالحلقات اللي بعدين رح نرجع نشوف تيب تاني من الفاريبلز مثل الفلوت وغيرهم، حسب اكيد البروجي اللي عم نعمله بنشرحها بوقتها. بنشوفكم بالحلقه اللي جايه.